السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذا الكغاتان الساهل اللي ما كانش اسهل منه وبزاف بنين وما فيش les ingrédients بزاف، فيه غير البطاطا وال thon. Bon، هنايا قليت البطاطا تاعي كاروات كيما راكم تشوفوا، درتها في ال plat، وحبه تاع بصل شوية صغيرة قطعتها petits morceaux كيما راكم تشوفوا، قليتها. بعد ما دبل لي هذاك البصل زدت عليها مغرف ونص طوماطيس تاع القوطي ولا طوماطيس معلبه، ومن بعد زيدوا عليها وحده thon. انا درت وحده thon nature، وهذا القوطي تاع ال thon جاي شوية كبير، الا استعملتو صغير ديروا زوج. ومن بعد زيدوا عليها نص كاس تاع ماء، خلطوا كل شيء، زيدوا شوية ملح وشوية حرور وفرغوها فوق هذيك البطاطا وخدموا البيشاميل تاعكم. كاع تعرفوا تخدموا البيشاميل، زيدوها فوقها وزيدوا ال fromage râpé ودخلوها ال four 180 درجه، même pas 30 minutes يكون ال plat تاعكم واجد. كيما راكم تشوفوا ال plat تاعنا راهي شهي وراه يبان بنين. ان شاء الله يعجبكم. نلتقي في وصفه واحدة اخرى، bye bye.